السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. باقيين في سلسله الاصلاحات ديال الصالون، وهذا هذا ديال اليوم كيتعلق كذلك في الاصلاحات اللي كندير في الصالون. المهم انا اليوم باغا ندير هاد الشيميني هاد الشيميني باغيه نغير له اللون ديالو. المهم البيض ما عجبنيش لان ما موالمش ليا مع الموبل اللي عندي في الصالون، ولهذا قلت ضروري انني نغير له اللون ديالو. المهم شريت هذيك كليبه فوريا، داك الورق اللاصق، مشيت خديته دابا وجيت وقلت ضروري انني نشاركه معكم. المهم غنوريه لكم. خديت هذا اللون الرخامي، هو في الرمادي ولكن هو رخامي، والملمس ديالو البنات اللي عجبني فيه انه ماشي يعني رطب، ولكن فيه واحد بحال الحروشيه. مهم خشين شي شويه. المهم انا عجبتني هذيك الملمس اللي فيه، عجبني جا زوين. المهم غادي ندير معكم كل شيء ان شاء الله، ونشوفوا الطريقه كيفاش غادي نلصق هذا الورق اللاصق، وغادي نغير هذا الشيميني ديالنا. جبت المحلول السحري ديالي. هذه راهي قرعه كانت عندي ديال اكسيون، في الاخر درت فيها هذا المحلول اللي كنت شاركت معكم شحال من خطره. كندير الماء والخل والصابون ديال الاواني. مهم مخلطه انا ديما، هذا ما تيخطانيش، كان يعني متعدد الاستعمالات لاي حاجه ديال التنظيف في الدار كنستعمل عليه. وخديت كذلك ورق ديال المطبخ. اول حاجه غادي ندير هي انني غادي نرش وغادي ننظف هذا الخشب. غادي ننظفو مزيان باش الا كانت فيه شي حاجه لاصقه فيه، الغبره ولا شي حاجه، انها كتحيد، باش انايا الورق اللاصق ديالي يلصق ليا مزيان. كنمسح جميع الجوانب ديالو مزيان مزيان مزيان. بغيتو ديروا منديل ديال سميتو راه ممكن انكم ديروه، راه ماشي مشكل اللي حبيتو. انا كنبغي بعض المرات ندير هذا الورق كيكون احسن. صافي غادي نمسح هذا كامل، وعاد من بعد غادي نبدا نحيد هاد لي زيستخاص هادو، غادي نحيدهم. المهم راه نتوما معايا. صافي من بعد ما نظفتو غادي نبدا نحيد كما قلت لكم هاد لي زيستخاص اللي كنت انا ديجا ملصقه فيه، غادي نحيدهم. ولكن هادو راه في الاخر راه غادي نرجعهم ان شاء الله. ضروري نحيد ديك الكولا باش ما تجينيش يعني ما يجينيش فيها تدرجات ولا منين نبغي نلصق هذاك الورق اللاصق. كتحيد بسهوله، ولكن للاسف انني خاصني نحيد ضروري هذيك الكولا اللي كتبقى لاصقه هنايا، تيخصني ضروري انني نحيدها. حتى هي كتحيد بواحد السهوله انك كتجرها وصافي وكتحيد. صافي غادي نستمر هكا حتى غادي نحيد حتى هادو اللي لتحت، وهذوك البوانيات اللي انا كانت ملصقاهم لصقتهم بالكولا سبيسيال. غنشوف الا بغاو يتحيدوا ليا، لان ما عرفتش واش يتحيدوا او ما يتحيدوش من الكولا سبيسيال. المهم نتوما معايا. صافي من بعد ما حيدت هذاك لي زيستخاص كاملين وديك البوانيات، راه تحيدت ليا هنايا الصباغه ديال هذا الاصليه، تقشرت ليا من هاد البلاصه هادي البليصه. كاين ماشي مشكل، لان غادي نغلف كلشي ما غاديش تبقى تبان. المهم دابا غادي نحاول انني ناخذ العبار وديك الساعه نقطع. صافي انا خديت البنات العبار، قطعت العبار. ضروري كيتحسب من هنايا كتخليو 1 سنتيمتر زايدين حتى الجهه الاخرى، وكذلك من هنا من القدام انا غادي نخلي واحد دائما زياده باش انني غندخلها من هنا. ومن هنا خليت كذلك واحد خليك ليا مثالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا مثالي ونطير معاك بلالي، ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا وملاك انا عشتني في الرزانة، صفة القلب والحنانة، شوف حالي انا.
الشارع هدايا يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا عرفني تايه فيا ولا غضبتي خاف عليا وبلوم مشتوق وانا ملاك انا عشتني في رزانا طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا وانا ملاك انا عشتني في رزانا طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا. خليك ليا مثالي ونطير معاك بليالي ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا مثالي ونطير معاك بليالي ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ملاك انا عشتني في رزانا طيبة القلب والحنانة شوف حالي انا عشيري هلا معايا في وقت الشارع هدايا يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا عرفني تايه فيا ولا غضبتي خاف عليا وبلوم مشتوق وانا ملاك انا عشتني في رزانا طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا خليك ليا مثالي ونطير معاك بليالي ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. خليك ليا مثالي ونطير معاك بليالي ما تخلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ملاك انا عشتني في رزانا طيبة القلب والحنانة شوف حالي انا عشيري هلا معايا في وقت الشارع هدايا يستاهل كل الهدايا اللي في الكون. أفهمني حاسس بيا عرفني تايه فيا ولا غضبتي خاف عليا وبلوم مشتوق وانا ملاك انا عشتني في رزانا طيبة القلب والحنانة شكون بحالي انا
جا على هذا الشكل عجبني بزاف والنتيجه رضاتني بزاف عاد صراحه. تغير كومبليتمون. يعني كان من عادي انني رجعته هكا صراحه، عجبني بزاف وخاصه بهذاك مشات لي الهضره خاصه بديك اللمسه ديال الرخام. جا في الحقيقه رائع. شوف الصوره راه ما عطيهاش حقه صراحه، الصوره ما عطيهاش حقه. في المنظر هكا مباشره رائع رائع بزاف عاد. وسيرتو انني دخلت عليه هذيك الزواقه اللي كنديرو في السداري المغربي، عجبتني بزاف وجات رائعه. وهذه البنات راه نورمالمون هاد الوسطانيه هادي راه ديال دوك القاعدات ديال الكويسات اللي كنحطوا عليهم الكيسان ديال الاتاي. جاتني فكره قلت غادي ناخذها ونديرها تما كاينه، ولكن عجبتني بزاف عاد. كنتمنى حتى نتوما تعجبكم، وكنتمنى كذلك انكم تخليو لي الراي ديالكم بكل صراحه في التعليقات. ومن هنا كنبغي نقول لكم اللي اول مره كيزور القناه وما كيكونش وباقي ما اشتركش يشترك، يفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. كنقول لكم خليتكم في امان الله، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.